هذا غير صحيح. يجب أن تضع لنفسك حد نهاية حتى تلزم نفسك أن تنجز في هذه النهاية. أستاذ، والله أنك أستاذ يا شيخ. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. في هذا المساء الطيب السعيد المبارك ننهي ولله الحمد دورة البرامج المجتمعية لطلاب المنح الدراسية في جامعة أم القرى، والتي قدمها الصندوق الخيري لدعم برامج المنح الدراسية في الجامعة بالتعاون مع شركة بنيان للتدريب المحدود، ويقدم برنامجا مجتمعيا نافعا في أي مجال من المجالات العلمية المعرفية المهارية التي تنفع المجتمع وتنفع أهل ذلك المجتمع رجالا ونساء كبارا وصغارا. إحنا كدعاء الآن منابر دعوية، الاحتياجات اللي عند البشر أي احتياج نغذيه أو ينبغي أن نوفره؟ احتياج ماذا؟ احتياج الجسد أو احتياج الروح؟ طيب، والتحدي ليس في وضع المؤشرات، لأنك ستستطيع في خلال 5 دقائق أن تأتي يمكن ب5 مؤشرات على خط حقوق المسائل. إذا أنت تفكر فأنت تخطط، طالما أنت تفكر فأنت مثلا تحط احتمالات، تفكر في المشاكل اللي قد تقع، تفكر في الأهداف اللي أنت تبغاها، تفكر في الناس الذين سيساعدوك، تفكر في الأماكن اللي أنت حتشتغل فيها، تفكر في الأوقات اللي أنت تكون مناسبة لعملك، تفكر في المخاطر اللي ممكن تصير في يوم ولازم تنتبه لها. وبإذن الله عز وجل مثل هذه الدورات مع ما يصاحبها أيضا من زيارات إن شاء الله للجهات النظيرة لمثل هذه الأعمال والبرامج الموجودة هنا في المملكة العربية السعودية وفي مكة خصوصا، يعود الطالب ليقدم ما تعلمه على الكرسي الدراسي في الدورة وما شاهده بعينه في الجمعيات والجهات المتنوعة هنا التي تقدم برامج نافعة للمجتمع، يعود إلى بلده فيقدم صورة مشرقة لبلده من خلال ما تعلمه ورآه وشاهده في هذه البلاد الطيبة المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قد شاركت البرنامج اسمه مبادرات المجتمعة الصيفية لطلاب المنح، وبرنامج كان متميز جدا. تعلمنا فيها أشياء كثيرة، مثلا إدارية وتنظيمية ما درسنا في الفصول الدراسية. فأشكر لحكومة المملكة والجامعة ثم صندوق الخير ثم شركة بنيان للتدريب على إقامة هذه الدورة المباركة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي علي داود علي، طالب من جامعة أم القرى. حقيقة لقد شاركت في هذه الدورة المباركة المستفيدة، والحمد لله شاركت فيها خلال 5 أيام، واستفدت فيها كثيرا، مثل كيف تنظم البرنامج ومشروع، وأيضا كيف تنظم حلقات القرآن. والحمد لله رب العالمين، من قبل ما وجدت الفكرة ولو في البيت ولو في المدرسة في أي شيء إلا هذا المكان. والحمد لله أنا بالتأكيد إن شاء الله إذا رجعت إلى البلد سأنظم مثل هذه الدورة وأنظم هذا البرنامج لكي الطلاب الذي لا يستطيعون أن يأتوا إلى المملكة يستفيدون بهذه الطريقة. وبعد ذلك نشكر الشركة البنيان بسبب هذه الدورة التي نظمت لكي يستفيدوا بها الطلاب المنح. وبعد ذلك نشكر جامعة أم القرى على ما قدمت من الخير وبركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على ما تبذله لطلاب المنح وما تقدمه من خلال برامج الصندوق الخيري. الشكر الثاني لمؤسسة بنيان وما قدمته في هذا البرنامج. الشكر الثالث للزملاء المدربين الذين قدموا هذا البرنامج. والشكر الرابع لكم أنتم طلابنا الكرام الأعزاء الذين يعني نجد فيهم حب
التعلم ونجد فيهم الرغبة في الاستفادة القصوى من هذه البرامج.